بالنسبة لي أنا هذا ماهوش مستغرب من قناة نسمة، خاطر سي نبيل القروي مالك القناة هو مفاوض رسمي باسم نداء تونس. كي يمشي يتفاوض مع حركة النهضة، نداء تونس تبعث نبيل القروي، وهذا ماذا بيا كذبوني انا حركة النهضة ولا القيادات نتاع نداء تونس، خاطر معلومة متاكدة منها. باش تعرف انه الحياد ما يطرحش اصلا بالنسبة للقناة هذيا. المفاوض الذي يفاوض ما ينجمش يكون محايد. مع الاستاذ راشد الغنوشي ونبيل القروي. باسم نداء تونس، معناتها هذايا ماخذ لا مش خطير، هذايا حقيقه. هذايا حقيقه. تتحمل مسؤوليتك على العموم. بالطبيعة نتحمل مسؤوليتي، نعرف شنو نحكي، معناتها متاكدة من المعلومه. واني قلت لك انا اللي يحب يكذبني من زوز حزاب هذوما يتفضل. ثاني حاجة انه à part المعلومة هذيا انه السيد هذا هو المفاوض الرسمي باسم نداء تونس مع حركة النهضه، اللي يتفرج في les plateaux حتى من 2011 يعرف اللي القناة هذيا اختصت في سامحوني في ال terme، ممكن vulgaire شويه، ما لقيتش un terme plus approprié، تشليك السياسي، التبخيس، تبخيس، ما خلي الشارع التونسي يفهم التبخيس، تشليك باهي. ما فهموهاش التبخيس. ما يفهموهاش، تشليك ما يصيرش، تشليك السياسيين. ساعة من الاول شنو كانوا يعملوا مع برشا من الاسماء اللي كانوا يقول فيها سي يسري؟ كي يجيبوا واحد بركه، يجيبوا déjà ال plateau ماهوش équilibré، يجيبوا سياسي وتكون النية هي l'objectif انه يخرج معناتها مدقدق من مأزوم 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 مأزوم. يحطوه غادي وكل واحد يبدا معناتها بلاتو ماهوش équilibré. ثاني حاجه، معناتها هي سياسة ممنهجه، سياسة كاملة ممنهجه من الثورة المضادة ضد رموز الثوره. السياسة هذه على شنو تبنات؟ تبنات كما قلت لك على un plateau déséquilibré، على هي ال nostalgie والواحد، وهذايا راهو بداوها حتى من الراديو سياسي، بداوها عاديو في المسرحيات نتاع هناني وحميداتو، نتاع حاج كلوف، نتاع غناء نتاع اليهود نتاع عام 60، راهو الجورني، معناتها باش يحيروا في الناس. راهو هذايا راهو لبس جبة بورقيبه، راهو هذايا بورقيبة مع انطلاقة الحملة نتاعو من القبر نتاع بورقيبه، مع très bien orchestré. ما هو لبس الزوز، لبس جبة بورقيبة وال costume تاع بن علي. تو نجيو ال costume تاع بن علي في les déclarations اللي عملهم هو سي السبسي، واللي عملهم الطيب البكوش، واللي عملهم سيء الذكر محسن مرزوق، خلينا نقولوا، خاطر الكلام اللي قالوا في اعتصام الرحيل لا ما انا لا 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 لا، هو توصيف السيد هذايا هين جهات باكملها، deux tiers نتاع الجمهوريه. كي تشوف الخريطة نتاع الجمهوريه، كي تشوف انت ال pourcentage de vote، معناتها deux tiers نتاع الخريطة اتهمهم بالارهاب وبرابطات حماية الثوره، وفي اعتصام الرحيل يقول دمهم اسود ويقول بلاصتهم في السجون. شنو هذه لغه؟ وتوا هاو بلاتو نتاع رش في سنيانه، ونهار لحد documentaire نتاع الله يرحمه شهيد شكري بالعيد، وبعد يجيو شوف النفاق، نفس الاشخاص هذه ثمن في البيان نتاع الحوار الوطني اللي هو يقول ندعو للطرفين الى الالتزام معناتها بالتهدئه والواحد. علاش؟ خاطر المرشح نتاعهم تحصر في الزاويه. اي عاد مو ثبت رواحكم، نهار الاثنين كلام ونهار ثلاثة تعمل في بلاتو تحب تعاود تحير المواجع ولا رش في سنية. انا مو فما ملف يمشي للقضاء. وين اليوم انا نطالب انا اليوم. شنو الزاوية تحصر فيها؟ خاطر السيد عمل déclaration grave. لا لا لا، الزاوية ما اللي وراسي زاويه، معناتها شوف السيد هذايا راهو عمل déclaration تمس بالامن القومي، راهو الكلام اللي قاله خطير برشا. اللي هو تقسيم. خطير برشا، à part تقسيم، بشوي بشوي. انت كي تجي تشوف انت توا في اوروبا فما montée نتاع l'extrême droite، هذه الناس اللي تبع المجريات الحياة السياسية في فرنسا ولا وفما montée كبيرة نتاع كراهية في المسلمين. للمسلمين بصفة عامه. المسلمين، لا لا، هذه كذبه كبيره، هذه فزاعه الاسلاميين ولا المسلمين. شوف في اوروبا ما يفرقوش، نقصد برشا. لا لا، انا نحكي لك على التداعيات ال déclaration تاع الباجي قايد السبسي على الامن القومي التونسي، سواء بشوي سواء على جاليتنا المقيمه في الخارج من جهة معناتها تعرضها للمزيد من العنصرية ومن محاصرتهم في ارزاقهم et cetera، سواء في انهم رسالة سيئه ل les investisseurs. ما يزيش احنا معناتها 3 سنين هربناهم، عملنا ثورة ربحت فيها المغرب، هربناهم بالضربات والاعتصامات وقطع السكة وقطع الطرقات، ومشاو سكروا ومشاو يستثمروا بحذانا في المغرب، خاطر المغرب ils ont anticipé وعملوا انتقال ديمقراطي معناتها سلس. ذيك حكاية اخرى، معناتها مش محل. الواحد يجيو يقولوا لهم يا مستثمرين، راهو ماشيين لتونس، راهي فيها مليون وقداه 300 ارهابي، بخلاف peut-être اللي ما جاوش، قاموا مخر ما صوتوش. معناتها يعني c'est trop grave. هذه رسالة سيئه جدا وتداعياتها خطيرة جدا. والناس اللي ثمن في البيان نتاع الحوار الوطني رجعت اليوم تشعل في النار، وبعد جيت لوم تقول كيفاش معناتها انتم معناتها البيان نتاع نداء تونس يقتل بالضحك. سامحني، معناتها البيان اللي قالوا فيه معناتها ولاو يقولوا اللي عملوه هما رجعوه للاطراف اخرى بالتلميح ولا بالتصريح. مع اذا شوف، هي فما enchaînement نتاع déclarations. ابدا من الاول، من ال déclaration نتاع الطيب البكوش اللي قال انه الاحزاب اللي ساندت المرشح منصف المرزوقي راهي normalement تتحل. اكثر شيء من هك، احزاب معناتها خذيت التاشيره، خلينا نكمل لك مقدار، خذيت التاشيره. حتى في بلاطوات الزيتون. مو خاطر فما enchaînement كامل، معناتها باش تشوف انت تحكي على المشهد الاعلامي. انا نعطيك انا حقيقة اخرى، انا قريت article في معناتها حلل ال vote اللي صار في التشريعيه. ال vote اللي صار في التشريعية 80% منه صار suite les plateaux télévisés، معناتها الناس مشات انتخبت suite الفرجة في التلفزة. انت جيت تحط مسلسل كما حريم السلطان، ثلاثة ارباع توانسة يتفرجوا فيه، ثلاثة ارباع التوانسة يتفرجوا في المسلسل هذاك، اخراج رائع وكل الهدرة هذيك الكل. بعده توقيت نتاع les plateaux juste بعد المسلسل هذا ومازال بكري، معناتها الناس تقعد تتفرج في البلاتو. معناتها ال matraquage médiatique اللي صار، soit سامحني، في الصورة اللي حبوا يبنيوها في اذهان التوانسة على رئيس منصف المرزوقي، والصورة اللي حبوا يصنعوها بالسيف في اذهان التوانسة على المرشحه نتاع نداء تونس ونتاع قناة نسمه. هذا توا ولا مفهوم، فهمتني؟ لكن بربي خليني نزيدك حاجة بركه، لا باش ما ننساهاش، خاطر عجبتني النقطة اللي اشار لها على حكاية علاقة المنصف المرزوقي بالسلفيين. وانا ماذا بيا الناس تقرا ال préface نتاع كتابه ننتصر او ننتصر وتشوف القوة نتاع ثقافه. راهي منصف مرزوقي ثقافه الحرية اللي ما يعرفوهاش هما، خاطر هما تربيو في atmosphère نتاع استبداد. ال préface ايش فيها؟ ال préface انه هو بالنسبة ليه ما يفرقش بين سلفي وبين athée وبين ملحد، بالنسبة ليه الحرية للجميع. واليوم الصراع الايديولوجي تحسم في الدستور، donc الناس اللي تحب تعاود ترجع للصراع الايديولوجي rien que باش تبرر تحالفها مع المنظومة القديمه. علاش؟ خاطر في اعتصام الرحيل كان المفتي نتاع اعتصام الرحيل ولا الوي كان موجود اللي هو فريد الباجي. فريد الباجي اليوم محكمة التعقيب وجهت له تهمه القتل. علاش ما يقولوش هذو في قناة نسمه؟ علاه ما يجبدوش عليه؟ ولا خاطره هو معاك يولي ما عندكش مشكلة مع رجل دين ولا مع هاي جريمة حق عام هذايا. bon، اذا كان خاطيه ربي ينور له حقه، اما اذا كان جاي هذايا تبراو منه كي يوجهوا له مع واضح واضح واضح.